فيلمنا بيبدأ مع البنت دي اللي كانت ماشية ووقعت في البحيرة واكتشفت إن فيها حورية البحر. وبعد ما أنقذوا شياو مي من الغرق، شياو لي قالت لها إن البحيرة مليانة حوريات البحر، وشياو مي كانت بتعاني من فوبيا البحر العميق. وشياو لي حس إنها بتهلوس من الخوف، علشان كده فتشوا في البحيرة وقالوا الساعة 9 بالليل هيروحوا يشوفوا ايه الحكاية. وشياو لي جابت معاها سمكة صغيرة، وكانوا هما بيرموها في البحيرة بياكلوا حلويات. كانت بتهزر وتقول إن هي سمكة كبيرة، بس شياولي خافت، والسمكة دي كان لونها أزرق، وقالت لها هل الأخطبوط ليه ديل وشعر؟ وحورية البحر أكلت الحلويات اللي رموها في البحيرة، وظهر منها ديلها الأزرق في المية، وقالت شوية كلام. وشياومي وشياولي كانوا مستغربين جدا، وبعد شوية الحورية جت قدامهم وكانوا مرعوبين. وشياولي اندهشت وسألتها إذا بتعرف تتكلم إنجليزي. ردت الحورية بكل فخر إنها بتعرف كل اللغات وبتفهم كل الكلام. شياومي اتعجبت وقالت إنها لسه متعلمة شوية أسباني ولسه مبتدئة. وهما بيتكلموا الحورية دي أظهرت ليهم مهاراتها بإنها فضلت تطلع من المية وتعمل حركات. وشياومي كانت مستغربة وكانت بتحسدها، وهي فعلا شكلها غريب قوي. وقالت ان ابوها عنده مهارات تانية خالص، وانه يقدر يخلي الرياح تهب والدنيا تمطر، ان الرياح اللي هبت امبارح بالليل هو اللي عملها. كان غضبان منها علشان هي مشيت من البيت، ولانها كانت عايزة تتجوز حور البحر اللي بتحبه. والصبح اكتشفوا ان البحيرة ما فيهاش مية، والبحيرة جفت خالص، والحورية بقت زي البشر برجلين تمشي لسه. الحورية بقت زي البشر برجلين عاديين ومش عارفة تمشي لسه. شياولي ادت لها التيشيرت ده وما كانتش عارفة تلبسه ازاي، وربطت كمه حوالين رقبتها. والعجيب انه بقى احلى. اندهشوا البنات وقالوا كده اجمل. اول يوم للحورية على البحر كان عندها فضول لكل حاجة. في الوقت ده الصدفة بتاعتها رنت وردت عليها، وكان ابوها اتكلم معاها عن جوازها وكان متضايق وعمال يزعق معاها. وفي الوقت ده السما اتغيرت والريح حبت. وفي الوقت ده شياو مي وشياو لي عرفوا ان في قوة خارقة جاية من المية، علشان البحر كان بيستعد للزفاف بتاعها. إله البحر ادى للحورية مهلة 3 ايام. لو هي ملقتش حب حقيقي هترجع البيت وهتتجوز من اللي هي يختاره هو ليها. وقتها الحورية قالت ان الولد اللي ركب الموجة ده وقعت في حبه، والحورية على طول راحت له سألته اذا بيحبها، لكنه صدمها وقال لها انه مش بيحبها، بس قال لها ان هي جميلة ولطيفة. عرفت الحورية انها محتاجة مساعدة علشان تحقق حلمها، وعلى طول هما الاتنين قالوا لها ان هما هيساعدوها، علشان هما كمان كانوا معجبين بيه وعارفين عنوانه ورقم تليفونه وكل حاجة عنه، وعلشان يتقربوا منه لازم يشغلوا دماغهم. بعدها هما الاتنين اخدوا الحرية وراحوا يتمشوا قدام بيت الولد ده، وكمان خلوها تكلمه في التليفون. فضلوا يضحكوا قابلوا بنت غنية، وهي كمان معجبة بالشاب ده، وبتفضل تركب العربية وتعمل بيها حركات وبتفضل تهزر هي وصحابها. بس لما شياولي شافت البنت الغنية واللي معاها ما كانوش عارفين يقولوا ايه. بس الحورية عملت حيلة وعطلت العربية بتاعتها وقدرت تجذب انتباه الشاب ده، وبدأوا يتقابلوا عند الملاهي وادالها هدية. كمان اشترى ليها غزل بنات، وكمان كانوا بيتفسحوا في البحيرة وتعرفوا على بعض وبدأوا يحبوا بعض. وبدأ الليل يهل عليهم بسرعة. وقتها الحورية عرفت ان ديلها هيظهر دلوقتي، وبسرعة قالت له انها عايزة ترجع. كمان شياومي وشياولي منتظرينها وكانوا بيحموها، لان الحورية لازم تفضل طول الليل جوه المية وما ينفعش ترجع البحيرة دلوقتي لان ابوها ممكن يخليها هناك، وما ينفعش ترجع للبر تاني. وعلشان كده شياولي خليتها تفضل جوه البانيو. وتاني يوم الشاب قال للحورية انهم يتقابلوا عند البحيرة، وعلى طول اخدوها وراحوا علشان يشتروا هدوم جديدة. ولما كانت بتلبس الهدوم كانت بتبقى جميلة جدا. وعرفت ان الشاب الوسيم غير رأيه وراح يقابل البنت الغنية. والحورية زعلت وقررت ترجع البحر تاني. شياولي نصحتها انها ما تيأسش ابدا مهما حصل عشان تحقق حلمها، وقالت لها ان ابوها قال له انه بيحبها هي وامها، وفي الاخر سابهم وراح يعيش مع واحده تانية، وان هي حاسه ان كل حاجه بقت وحشه وان الحب مش كل حاجه، ولما تلاقي الحب الحقيقي اكيد هيبقى هو الحب الحقيقي. ولما كانت الحوريه في البانيو وقررت تتنازل عن حبها، قالت شياومي انها هتاخد ميعاد مع الشاب تاني. والبنت الغنيه لما بتقابل الشاب بتقول ان الحوريه عندها صديق. وكان في حفله كبيره على الشط، الحوريه جهزت نفسها علشان تقابل الشاب. لفتت انتباهه وكان مندهش بجمالها الكبير اللي ما يتوصفش، وشكلها فعلا زي الحوريات. ولما الليل جه جريت الحوريه علشان تتحول. مشيت البنت الغنيه وراها وعرفت انها حوريه بحر. فكرت انها تنزل السلم اللي الحوريه هتطلع عليه، وقالت لابوها اللي بيشتغل في الارصاد تعالى وهات التلفزيون علشان يصور. بس ما كانتش تعرف ان الحوريه انقذوها وطلعوها من حمام السباحه. ولما راحوا يصوروا كان الموقف محرج جدا، وابوها زعل وزعق لها. واخر يوم للحوريه على البر جه خلاص. الحوريه سالت الشاب اذا كان بيحبها، لكنه قال لها انه معجب بيها بس مش بيحبها. والحوريه زعلت جدا وحست ان الدنيا ما فيهاش حب حقيقي. فجاه البنت الغنيه جت وزقتها في البحر، وهي في البحر اتحولت لشكلها الطبيعي. والشاب لما شافها ما كانش خايف من شكلها، وعلى العكس انه حاول ينقذها.
وقال لها تفضل عندها وتبطل تتحرك، وحاول ينقذها. والبنت الغنية اتعصبت وقالت ازاي بتحبها وان هي مجرد سمكة. وشياو مي قررت تتخلى عن خوفها ومسكت ايد شياو لي ونزلوا المايه سوا علشان ينقذوا الحورية. والدلاهي البحر لما شاف موقفهم تراجع، والسما بدأت تمطر. وكده الحورية مش لازم ترجع علشان تتجوز، وبقى ليها الحق انها تتجوز اللي بتحبه. والشاب الوسيم راح لها وقال لها ان هي اجمل حورية هو شافها، واعترف لها بحبه. وقالت له ان هي هترجع البحر علشان تقول لابوها وان دي قوانينهم، وانها بعد فترة هترجع وهيتقابلوا تاني. وبكده انتهى الفيلم.